ما تشرفنا على المجلس كراسي. يا لا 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 يا لا يا لا يا لا. عاشوا شباب نادي الخط وبطيء الله يرحم والديكم. شباب شباب 20 مرة يقول نحن نتقدم على الإعلام. تكون يا شباب أول وثاني وثالث يا طيب يا شباب تكون بس المنظمين والإعلام. عاش ابو بدر والله، عاش طبطبائي طاحون كفو والله.